بارك الله فيه. أيها الإخوة في الإيمان، ولد العالم الرباني القاضي الفاضل مجاهد الإسلام في بيت من الأشراف في أسرة فلاحين في ولاية بيهار، ونشأ في جو يمتاز بتقاليده العريقة من عزة وإباء. تعلم اللغة العربية والعلوم الإسلامية، تفقه وتمهر، ونال شهادة الفضيلة من جامعة ديوبند، فساح وجال في داخل البلاد وخارجها، وكان قوي الشعور بفساد حال المسلمين، فخصص جزءا كبيرا من حياته في تعرف أحوالهم وتشخيص أمراضهم وتلمس العلاج لهم، فساح وجال في داخل البلاد وخارجها، فوسع نطاق الإمارة وأنشأ المحاكم الشرعية، فأقبل المسلمون عليها لحل قضاياهم في ضوء الكتاب والسنة، حتى بلغ القاضي رحمه الله رحمة واسعة مبلغ الإمامة ورتبة الاجتهاد. فأنادي اسم الأخ مزمل المجادري أن يأتي ويلقي الضوء على حياة القاضي مجاهد الإسلام ومآثره الخالدة، أن يتفضل مشكورا. الحمد لله الذي هدى الناس إلى سواء الطريق وجعل لنا التوفيق خير رفيق، والصلاة والسلام على النبي الكريم الذي أنقذ البشرية من ظلم الكفر والشرك العميق، وعلى آله وأصحابه الذين غامروا في سبيل صيانة الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفل المبارك وأساتذة الأجلاء ورفقاء الصفوة وزملائي في الدروس والحضرة الأكارم، إني أريد بهذه المناسبة السارة أن أتحدث بين أيديكم حول الموضوع مآثر فضيلة القاضي مجاهد الإسلام وخدماته رحمه الله رحمة واسعة. إخواني في التوحيد، كان الفقيه عالما كبيرا، فقيها شهيرا، مؤلفا باحثا، قائدا بصيرا، خطيبا ساحرا، يأخذ مجامع القلوب ويحلل القضايا والمشكلات، ويؤلف بين مختلف الطبقات، وقد سد الفراغ وحل محل شيخ الإسلام وإمام العرب والعجم أبي الحسن علي الحسني الندوي في رئاسة هيئة الأحوال الشخصية للمسلمين، وهو كما يعرف أولو الأحلام والنهى أعظم منصب في الهند لدى المسلمين، بكونه صعيدا إجماعيا ناطقا بلسان جميع مدارس الفكر والجماعات. أيها الحضرة الأفاضل، كان فضيلته قاضي القضاة للإمارة الشرعية في بيهار، وأمينا عاما لمجمع الفقه الإسلامي والمجلس الملي بعموم الهند. بدأ حياته العلمية في الجامعة الرحمانية بمنكير تحت إشراف العالم الجليل منة الله الرحماني رحمه الله، ثم جد وارتقى درجة الإفتاء والقضاء، فغاص في بحار الفقه طلبا واستخراجا للدرر الغالية واللآلي النثيرة، وبذل جهوده الجبارة في توسيع نطاق الإمارة وإقامة المحاكم الشرعية وتصريف المسلمين إلى العلماء لمعالجة قضاياهم في ضوء الكتاب والسنة، وإقناعهم فيما شجر بينهم بما يحكم الله ورسوله، إلى أن أثمرت الجهود وامتدت الإمارة في مناطق نائية أخرى. وعد الشيخ مجاهد كشخصية تمتاز بين أقرانه فهما وذكاء ونطقا وخطابة وقوة وتأثيرا. أصدقائي الصفوة، وبلغ الله تعالى بكل ما يحتاج العالم الكبير في تأثير القلوب وتوجيه النفوس وإرشاد الشعوب وقيادة الأمم، فكان حاملا ثقوب الذهن، متمتعا بنزج الرأي، موهوبا بسحر الخطابة، مجبولا بدقة البحث والتحقيق، متبوعا على الود والصفا، مفطورا على الإخلاص والوفاء.
كما يدل على ذلك كل ما قام به من خطوات وقرارات ومآثر ورواعي في حقل الدعوة الإسلامية ومجال العلم والفقه وصعيد القيادة والتوجيه عبر الأيام والسنين. زملائي وأخلائي، لما شهد العالم الإسلامي ما كشف عنه العلم الحديث من التطورات والمخترعات والتعقيدات والمستجدات في مجال تطبيق الأصول وتنفيذ الشريعة، فكانت الحاجة تمس إلى من يقوم بتحليلها واستعراضها ويأتي نحوها بحلول رشيدة ممتعة. فسدا لهذا الفراغ نهض القاضي مجاهد الإسلام بكل ما وهب له الله، ونادى ذوي العلم وأولي الأبصار من منبر مجمع الفقه الإسلامي ودعاهم إلى البحث والتحقيق ومعالجة قضايا الأمة وطرح الحلول الصانية لما هو غامز معقد يحتاج إلى شرح وتأويل. فلبى الحمد لله على دعوته حشد كبير من العلماء الأفاضل، واجتمعوا في الندوات والملتقيات وتناولوا القضايا والمشكلات للتوصل إلى قرارات وتوصيات حول كل من تحديد النسل وبذل الخلوف وترقيع الأعضاء والسلوك الربوي في دار الحرب ومسألة التأمين وتبادل العملة بين البلدين ومصطلح في سبيل الله الزكاة والفرق بين الضرورة والحاجة وأثرهما في التشريع الإسلامي والاشتراط في النكاح والقيم الطبية الأخلاقية والمصرفية الإسلامية والعملة السائدة في الشرع، ومما لا مجال فيه للقتال أن ذلك تراث جم عظيم يرشد الأمة إلى العصور والدهور. أيها الحاضرون الكرام، يفيدنا التاريخ سلفا وخلفا أن التمسك بالدين وحب النبي الخالص الجم من شأنه يفضي المرء إلى الحنين بالوحدة والتضامن والكراهية والاستنكار تجاه الخلاف بين الأمة، وذلك شعار الأمم الضالة، كما لا يخفى على من له إلمام بالكتاب والسنة ويجعله مولعا مشغوفا بتأليف القلوب وتقريب الأذهان. شهدنا ذلك في حياة القاضي، فإنه لم يزل يسعى طول حياته في توحيد الصفوف ورفع الخلاف والخصومات بين مختلف الطبقات والجماعات، أحيانا عن طريق مجمع الفقه الإسلامي، وآخرا من منبر هيئة الأحوال الشخصية للمسلمين، كما بعث فيهم روح الحب والوئام وبذل ما عنده من نفس ونفيس وغال ورخيص إلى أن زالت التفرقة وانتفأت الشحناء وظهرت الأمة في الهند منيعة مرصوصة. كما نشهد في شخصيته الرسوخ في العلم الذي يشغل المرء عن زخارف الحياة ويصرفه كليا غائسا في البحث والتحقيق، باحثا عن الطرائف واللآلئ، متحليا بالتفقد والاستعراض، معالج القضايا والمشكلات، وبذلك أمسك القاضي عنان العلم والمعرفة ليقود العلماء والمثقفين وينجب جيلا عظيما مملوءا بالذكاء والإتقان في العلم لتحقيق الإنجازات الراعية التي كان يتطلع إليها في المستقبل. فله دور تلك الأقلام الموفقة التي تعد البحوث القيمة في ملتقيات المجمع والمناسبات الدولية الإسلامية. إخواني في الله، هذه نبذة من حياته ومآثره وجهوده وخدماته، أما التفصيل فذلك يحتاج إلى سفر زخم جليل. أخيرا ندعو الله بصميم القلب أن يتغمده بواسع الغفران ويسكنه في فسيح الجنان، إنه سميع قريب منان. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.